جملة كل شوية بنسمعها بس مين اللي عارف معناها؟ لما الصحابة سألوا الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام عن خير الجنود إحنا اللي قلناها. أقول لكم ليه أفضل الخلق قالها علينا؟ ما إحنا استوينا. لما دخلنا الكلية الحربية واتربينا. اتربينا إن مصر وقت الشدة تلاقينا. واهبين حياتنا ليها وصينينها بعينينا. ولما خدنا فرقة المظلات كان زغلول أول واحد فينا. وفي الصعقة سيد استشهد وهو وسطينا. وطبعا هتقولوا هو في موت في التدريب؟ ما هي أرض عايزة واحد قدام العدو يهيب. وقت الشدة شديد. ووقت الحرب واقف ودك حديد عنيد. طيب هو الكلام ده هيجي من غير تدريب؟ واتخرجنا وبرضه استشهد من دفعتنا تاني. ضباط في البسالة والرجولة ما يتوصفوش في كلام ومعاني. بس هو احنا خلصنا؟ دي سينا لما طلبتنا لقيتنا. عرفتوا على ايه احنا اتربينا؟ وهو حد صانك غير جيشك يا مصر؟ ده انا حبك جوه قلبي موجود. لو طلبتيني يا اما الشهادة او النصر ما انا حالف قسم وبيني وبينك وعود. عدوك هعصره بسناني هعصره عصر. علشان يند معايا طريقه مسدود. ولو يا شعب هتهني بالصحافه والنشر انا صابر عليك وصبري ملوش حدود. ما هو لما الثوره قامت على اهل الظلم والشر من غير شالك ده انا شاهد عليا شهود. اوعى يا ظالمني في يوم بيا تتغر اللي داخل بيني وبين عشقها مفقود. لو طلبتيني في الصبح او الليل او العصر ما تخافيش انا صاحي وواقف على الحدود. تجنبي يا بلادي وقع بينك وبين الغدر لازم يكون ليكي 100,000 مردود. مش تقومي على حيلك من غير شغل ولا صبر ولا تفتكروا الدنيا سهلة ولا كلها ورود. ده علشان نبني لعيالنا مستقبل وبيت وقصر مفيش غير الكفاح وكفاحنا مشهود. في 73 في الجو وفي البر والبحر جيشك انتصر بالكفاح وربنا موجود. مش بالرأس والغنى وهز الوسط والخصر بل بالدين والعلم نشيد ونبني السدود. ولا انت نسيت اصلك يا ابن مصر؟ نسيت ان قلبك حنين وقلبك ودود؟ ده انا مصري من الصيني وضد الكسر وبعزم اهلك وجيشك عصبك هيفضل مشدود. لو عدوك اتجنن هيدوق طعم لحم المر ما يفرقش معايا مجنون ولا حد بغير الله مسنود. وشك على اللي يهينك يجيب الفقر ووشك على اللي يصونك ينور الخدود. مسلم مسيحي كلنا نضحي من اجلك يا مصر. فيك اللي اسمه جرجس وحنا وفيك اللي اسمه محمود. انا كده كده واقف في الحرب واقف لا مفر. انا جاحد قدام العدو وقلبي كله جحود. احنا دفعه الشقه دفعه الشقه يا مصر. وهمك على كتافي ما انا بغلبك موعود. ورآني العدو مقبلا علي ولا ابالي ولا ابكي شوقا الى الدنيا ولا ابكي على حالي. وسمعني اردد اما النصر او الشهاده منالي. فقال انا انسان وهذا اسد وتجنب قتالي. وجاءني من ظهري وضربني وفر لانه لا يعرف مواجهه الرجال. وقتل من قتل وظن انه انتصر ولا يعلم انه اوقد بركان الجبال. وفزع من زئيري لانه كان فقر. فقد مات من كان عزيزا على قلبي وغالي. واقسمت اني لن اتزعزع حتى انتصر. واقدمت عليه وانا لا ابالي. ووجد الرصاص عليه في جحره كالمطر. ومزقت اضلاعه اربا بين اغلالي. فمصر مقبره الغزاه يا ايها الغجر. ولا نحب القهر ولا الخضوع ولا التعالي. فهنيئا لك جندك وهنيئا لك النصر. واحفل نفسك قبرا قبل ان تلقاني.